please. طبعا سرعة السحبة، بس ما عليكم. واليوم بالليل من الساعة 6 لبكرة، يعني من الساعة 6 المغرب توقيت الأردن لبكرة بالليل راح أكون ساحبة عليكم. فبعد بكرة إن شاء الله بنزل لكم shorts. المهم نزلت لعبة كل المشاهير لعبوها إلا أنا، ختمت نصها بدونكم، sorry. عرفتم؟ المهم اليوم أجربها معكم ونشوفها، مع إني شفتها وخلصت، بس يلا يا الله. اسمعوا، الدعايات فيها مش طبيعية، يعني إذا بتفوز أي مرحلة أو بتفوز خلاص. أنا عليك تحضر يعني. لا إله إلا الله. okay بسم الله. أسوي يا جماعة؟ يعني ايش الزقنة هاي؟ يا الله. ايه نيجي هون. يا لهوي يا لهوي يا لهوي. راح أكون طبيعية بس أنا هاي بالضبط، فأنا راح أرجع طبيعية. هاي هاي بس أنا okay، يعني عشان داعي أدخل عندي. بسأل ليش راح أدخل، لأنه رايحين رحلة صداقة وبدنا ننام فيها، عشان هيك من هسه ما حدش يجي يحكي يصير يحكي لي نيالك أنا أبوي ميت أو إشي، يعني الله يرحمه أو أموت أو أي إشي. بس هاي طريقة هذه مفتوح عشان هيك شخص ميت. المهم هاي تمشي معي. يا لهوي ايش هون؟ عن جد عندكم زرنانة كبيرة. راح أوقع نفسي وهم ها ها ها. طيب أنا وين أروح؟ شفتوا؟ استنى أحفظ. okay. والله نطيت. okay هلا أتمشى هون. آخر مرة، آخر مرة بدنا نشيل عن اللعبة. وي لا تخلي تكتيك خبرة. هاي بتنطنط. طب أنا وين أروح إذا هيك يعني؟ لا مش موية ابدا. انا باجي هيك هذول بيطلعوا، بعدين باجي هون بيكون في كبسة، فبكبس الكبسة هاي بتيجي والله وي نكبس هاي. الباب صار هناك، هيك بدنا نرجع نزيد الدم هون، كنا رح نموت. حبة انت مش بس موتت كمان انت يعني هرسته او هرستيه. ايش اسوي انا؟ ايش الزجننة دي؟ ناموس. يلا شو والله نطت. على فكرة أنا بعرف اللعبة كتبت على الشاشة ديك المرة أنا ماشي بمكان هما خاوة، خلوني أروح بمكان خاوة، يعني هما المشحوني عشان أموت. متت. ضلهم يعملوا نفس الإشي تا طلعت بس عديتها مش تأكس يا إيه. يلا فيش اشي من هذا الوجه ده احس انه إله رموش اشي. عملت خير صراحة راح يطلع، انا متأكدة. حكيت لكم. عاوز أهرب من الناس. بيو بربيو أحمد محسن. خوا خوا وين اللي قالوا هاتوا؟ خلطنا خلطنا. okay نكمل. وين اللي قالوا هاتوا؟ خلطنا. هي أنا كيف حطيتها؟ لا إله إلا الله، يا الله. هاي انتو شو اسويلكوا انتو وينكوا؟ يعني انا شفتوا شفتوا. طب ايش اسوي؟ ايش اسوي انا هيك؟ ما والله ما بلعبها. ايه الفيديو ما بلعبهاش خلاص، اصلا الفيديو صار طويل. بس عندي شكر كبير. okay نظبط قلبيكا مش ظابط خلاص. هيك اجمل فيديو عندي. يا بنت ميلي يسعد للفستان النيلي، طار عقلي مني مش عارف طب كيف عشان هيك صدتيني. هعمل كل التاني. bye.